عسلامة. شكون فيكم يعرف أول معركة انتصر فيها المسلمين خارج الجزيرة العربية واللي تعتبر معجزة حربية بأتم معنى الكلمة؟ اليوم باش نحكيو على معركة اليرموك. بداية الفتح الإسلامي لبلاد الشام كانت وقت خلافة سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، واللي بدأت بإرسال 4 جيوش إلى 4 أماكن مختلفة، واللي هي حمص، الأردن، دمشق، وفلسطين. وكل جيش كان على رأسه قائد من كبار الصحابة، والقيادة العامة كانت سيدنا أبو عبيدة بن الجراح. جيوش المسلمين لقوا قدامهم جيش هرقل العظيم، فاجتمعت الجيوش ال4 في اليرموك وطلبوا الدعم. فقرر سيدنا أبو بكر إرسال القائد خالد بن الوليد من العراق إلى الشام، اللي ولى القائد العام للجيوش. قبل معركة اليرموك دارت العديد من المعارك بين جيش المسلمين وجيش الروم، وخلال مجريات المعارك هذه مات سيدنا أبو بكر الصديق ولا سيدنا عمر خليفة للمسلمين. فقرر سيدنا عمر عزل خالد بن الوليد من القيادة العامة وتعيين أبو عبيدة بن الجراح. وسنة 15 هجري 636 ميلادي انطلقت معركة اليرموك بين جيش المسلمين اللي تقول التقديرات التاريخية أنه كان بين 20,000 ولا 40,000، وبين جيش الروم اللي تقول نفس التقديرات التاريخية أنه كان بين 200,000 و 300,000. المعركة قعدت 6 أيام، وكل نهار كان أصعب من النهار اللي قبله، لنوصل القتال للنهار الخامس اللي طلب فيه قائد جيش الروم الهدنة. لكن خالد بن الوليد رفض الهدنة وعرف أنه جيش الروم بدأ يضعف. وفي النهار السادس أحسم جيش المسلمين المعركة وحقق انتصار ملحمي وتاريخي. معركة اليرموك تعتبر من أهم المحطات التاريخية في التاريخ الحربي للمسلمين، المعركة اللي ظهرت فيها العبقرية الفذة لخالد بن الوليد، والمسلمين قضاوا على الروم وسيطروا على بلاد الشام.